ناس تيارت، ناس فيالار. صح فطوركم ناس غليزان، ناس مستغانم. غليزان، غليزان يا خاوتي، في بلدية بن داود كاين projet تاع الماء. الدولة دارت projet، دارت غلاف مالي باش دير الماء لشعبها. يجي مقاول يخدم ال projet، حفر حفر حفر، الناس كانت تشرب، جا هو حفر زعما باهي، هذا قبل رمضان، لا حسين لا معيزاتو، لا ماء لا projet لا والو. يطلق يا خواص، خلي الناس تشوف، اطلق ياه. ها هو ال projet زعما حفر وجا باه يجيب الماء للمخاليق مساكن، كي الحق رمضان خلاهم هكذا قلوبهم محروقين. la ligne كبيرة، ها la ligne كبيرة، هذه هي la ligne الجديدة. كي يبغي ينتخب يجي عندك يقول لك الطريق خارج، الماء نصنعوه لك، وكي يفوت من ثم الانتخابات وكاع صي خلاص. وين تعاونوا يقول لك حملة انتخابية، حملة انتخابية، حملة انتخابية، ويا ما وصاري بيا حملة انتخابية، حملة انتخابية. قالنا اعطونا نجيبوا لكم الماء ونديروا لكم بعد. ها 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 مساكن رمضان هذا وجه الرحمة يا عباد الله. الماء دوك الناس ما عندهمش الماء. وراه يزيد يهبط منه. هاي الحجرة اللي يخدم عليها، هاي من تشوف، هاي الحجرة، هاي الرملة. يما يما، ها شوفوا بعينك، مقاول كيما كنا نهضروا على الاغواط البارح، مقاول جا دا المشروع، حفر، خدم، دا دراهم وراح، ها ما على بالوش يشربوا، لا الله لا شربوا، الله لا شربوا. دوك هنا مش عارفين علاه الماء مبغاش يخرج، ما محلوه ليه زوج مترات على ال château، ماشي قالوا ودي حلوة في الدوار ما بغاش يشيل، زوج مترات على ال château ودي حلوة داروا ثماتين. احبس احبس، بالك ال château ما فيهش الماء، احبس احبس، بالك ال château ما فيه الماء ولا صايم انت ولا مانيش فاهم كاع واش. بالك يا مصيبة على ال château ما فيهش الماء، ياه تظلموا هذا المقاول مسكينه، تدوا عليه ذنوبه. اطلق. مانيش فاهم انا، ماش ماشي ماش pointé، ما فهمتش انا مbouchon، normalement la ligne تسيه قبل لا يردموا، هنا ردموا من بعد ولاو يسيوا. احنا نردموا من بعد نسيوا. بالك راه مكسر، بالك راه مbouchon. لا لا انت تعرف تكسر. شفتو راه باني عليه بالحجر. رمضان لما ما نحكيلكش، رمضان الناس راهي تخلص وصاي. ها صوموا خلاص. يا ودي صوموا خلاص. خصنا المحاسبة، خصنا تكون اجراءات، تشوف، تجي تشوف بعينيها، نجي نحلوا هنا في château. حنا ما ننتقدوا حتى في شخص، لا في فلان لا في فلان، خصنا من الوليه تتدخل، سيادة الولي نطلبوا منها تتدخل، تشوف لنا، تشوف نحاسبنا. suivi هضرت جات قالت لنا انا نتحاسب عليه، قالت لنا كي ما تشربوش انا اللي غادي نتحاسب عليه. donc حنا كي تردم ال tuyau ما شفنا والو، ما صبنا لا والي لا المقاول اللي راح. السيدة الوليه اخي، ها السيدة الوليه تاع غليزان، السيدة الوليه تاع ها هذو المواطنين تاعك راهم في رقبتك، راهم اللي يوجهوا لك النداء، قال لك رانا في العطش ورانا في رمضان، ماذا بك تتدخلي. المهم السلطات المحلية تاع بن داود، جماعة ال projet هذا تاع الهيدروليك راكم هابطين، زيد واحدة، زيد واحدة يا اخي باطل، عطاك عليا.